السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى الاخوان تكونوا بخير وعلى خير. جبت لكم واحد الفيديو اللي طاري غير اليوم مع 8 ديال الصباح في مدينة سيدي بنور، عملية اختطاف لواحد السيدة كبيرة في العمر وهي هازه حوايجها وغاديه للحمام. شوفوا السيدة كانت غادية معاه في الاتجاه ديالها شوية، ها هي جات قدامها، جات الطوموبيل قدامهم، ها هي شو كيف شداتها وكتجر معاها كتدفعها باش انها تمشي تدخلها للطوموبيل صحة. وفعلا كما كتلاحظوا ها هي كتدخل فيها بزز للطوموبيل. شوفوا الطريقة باش كتدخلها هي والصاك ديالها والسطل ديال الحمام ديالها. السيدة راه كتضرب برجليها، كتركل مسكينه، كتحاول تدافع على راسها باش انها ما تدخلش للطوموبيل. جاتها غفلاتها على غفلة، ولكن في الاخير استطاعت انها تدخلها للطوموبيل بزز. صافي هنايا راه دخلاتها هي والصاك ديالها والسطال ديالها ها هي. ولكن شوفوا واش ما لاحظتوش انه هاد الهيئة هادي ديال هاد السيدة اللي كتدفع فيها طويلة و la taille ديالها ماشي ديال المراة. انا كنقول لكم من هنا هاد la taille هادي ماشي ديال المراة، وانما la taille ديال راجل. حيتاش المراة مع المراة كنقول ما تقدرش دير لها فحال هكا وتغلبها ودغيا تدخلها للطوموبيل. هذا على ما اظن راه لابس السبرديله غيكون راجل. شوفوا كيفاش رقيق و la taille ديالو من اللور الكتاف عراض ورقيق. فكنتمناو انه هاد السيدة هادي تكون بخير وعلى خير وما طاري ليها حتى شي حاجة. كاينين الناس شائعات كيقولوا انه هاد السيدة هادي مشات الحمام كاين عندها شي صاحبتها كتبقى تعاود ليها وكتقول ليها راه عندي الذهب، راه عندي هادشي، راه عندي هادشي. ف اتفقات صاحبتها مع الناس باش انهم يجيو يخطفوها ويهزوا ليها السوارت وتمشي معاهم للدار او يدخلوا لدارها بزز ويشفروا ليها داكشي اللي عندها. هادو كيبقاو مجرد اشاعات والله تعالى اعلم بحالها. اللي عنده شي خبر يقين شنو وقع لهاد السيدة هادي، مازال واش لقاوها، واش بصح نيت غير صاحبتها اللي درت ليها فحال هكايا، واش شي جماعة ارهابية، واش شي مجرمين، اشنو وقع بالضبط؟ يقول لنا في التعاليق، يخلي لنا شنو كاين وشنو الراي ديالو. ها نتوما شفتوا فاش شداتها في الطوموبيل وسدات الباب ومشات الطوموبيل لوجهه، الله تعالى اعلم فين داو السيدة. كنتمنى اللي عنده شي خبر يطمئن على هاد السيدة هادي. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.